استنى، أنا رح أتفرج وبس، ما رح أتدخل. حبيت أقول لك هذا الشي من هلا مشان ما تقلي بعدين ليش ما ساعدتني وضليت قاعد. تمام يا رفيقي، ما في مشكلة بنوب. شو قصدك بهالحركة ها؟ خدهم من هون. دوروك لا تعصب بسرعة، اهدى شوي. ما عندي نية سيئة بنوب، بالعكس أنا عم أعمل خير. احكي شو بدك ولك. الواحد ما بيقدر يحكي معكم بهدوء أبدا، أنتم بتعرفوا هالشي ما هيك؟ برأيي روح من هون بسرعة قبل ما تاكل قتلة. شو في عمر؟ واو، هي إجا قدير. ممتاز. طيب اسمعوا، أنا رح لكم، لا تفهموني غلط. آسيا ليكي، أنا اشتريت السندويشة وتوقعت إني آكلها بس ما قدرت، وسمعتك عم تحكي أنت وإيبيك إنك عم تاخدي الأكل يلي بيزيد عند الزبون. قلت لحالي ليش لحتى كبها؟ بعطيها لآسيا مشان تاكلها. عملت شي غلط؟ أنت شو عم تقول ها؟ شو رأيك قصة لسانك وطعميه للكلاب؟ أنت عم تجبرنا إنه نضربك. ومين قالكم إني خايف منكم؟ يلا تعالوا. هي هي، شو رح تعمل؟ ها؟ وإذا حملت الكرسي يعني؟ أنت شو بدك؟ شو عم تحاول تعمل؟ بدك يعني أضربك وانزعلك واجهتك؟ أخي بترجاك اتركه، لا ترد عليه، هلأ بيطردوك من المدرسة. ليك شو رح يصير وقتها؟ ها؟ انتو رح تاكلوا كلكم من الزبالة لما تتقلع من الشغل ما هيك؟ خلص سكر تمك ولك. أخي بترجاك اتركه، لا تتقلع من الشغل بسبب واحد مثله، اتركه. ايه على الأغلب أنا الشخص الوحيد اللي ما راح يتقلع. ما بدي افتخر بحالي بس شو أعمل؟ هاي المدرسة لأبي. دوروك، بس أكلت ضربة قوية، شو رح تعمل؟ تفرج هلا. أنت شو بدك ها؟ ما شبعت من كثر الضرب مثل الحيوان؟ ما بكفيك القتلة اللي أكلتها من أبوك؟ شو بدك؟ احكي خلصني. بكفي بقى. دوروك تمام. شو عم يصير هون؟ شو عم تعملوا يا شباب؟ ما في شي استاذ، بس كنا عم نمزح انا والشباب. لا تكذبوا، جبينك عم ينزف دروك. خانقتوا مو هيك؟ لا لا استاذ، نحن ما كنا عم نتخانق ابدا. ابدا. طيب مثل ما بدكم، بس انا رح راقبكم، ما بدي اي مشاكل بالمدرسة، هي عم حذركم. كل واحد على صفه.